الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء من شيء بعد، الموصوف بصفات المجد والجلال والكبرياء والعظمة سبحانه وبحمده، العظيم في ذاته، عظيم في أسمائه وصفاته، عظيم في ملكه وملكوته، عظيم في خلقه وأمره، لا راد لقضائه ولا غالب لأمره ولا معقب لحكمه، جل جلاله وتقدست أسماؤه وتباركت كلماته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعثه الله رحمة للعالمين. أخي المسلم، أخي المريض، هذه رسالتي إليك، إنها ذكرى، والذكرى تنفع المؤمنين. أخي المريض، يا من ابتليت بكورونا وبغيرها من الأمراض، أولا أسأل الله جل جلاله أن يمن عليك بالشفاء العاجل، وأسأله سبحانه وتعالى أن يلبس كل مسلم مبتلى بمرض أن يلبسه لباس الصحة والعافية. اعلم أخي المريض أن البلاء عنوان المحبة، عنوان محبة الله جل وعلا للعبد. فقد جاء في سنن الترمذي من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم هو عنوان الخيرية. فإذا أراد الله جل وعلا بعبده الخير ابتلاه وأمرضه. فقد ثبت من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. لذلك مرض النبي صلى الله عليه وسلم، بل ومرض الأنبياء. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فمسسته بيدي فقلت: يا رسول الله، إنك لتوعك وعكا شديدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: يا نبي الله، ذلك أن لك أجرين؟ فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أجل. ثم قال: ما من مسلم يصيبه أذى من مرض فما سواه إلا حط الله به من سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. متفق عليه. تقول عائشة رضي الله عنها: والله ما رأيت أحدا الوجع عليه أشد من رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يقول أبو سعيد الخدري: دخلت على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يوعك، فوضعت يدي عليه فوجدت حره بين يدي من فوق اللحاف. قلت: يا رسول الله، ما أشد حماك، ما أشدها عليك؟ فقال: إنا كذلك يضعف لنا البلاء ويضعف لنا الأجر. قلت: يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء. قلت: ثم من يا رسول الله؟ قال: العلماء. قلت: ثم من يا رسول الله؟ قال: الصالحون. إن كان أحدهم ليبتلى بالفقر حتى ما يجد إلا العباءة يلبسها، وكان أحدهم يبتلى بالقمل حتى يقتل، أو قال حتى يموت، وإن كان أحدهم ليفرح بالبلاء كما يفرح أحدكم بالرخاء. رواه ابن ماجه.
كان أحدهم يفرح بالبلاء، يفرح بأي بلاء كان كما يفرح أحدكم بالرخاء، لأنهم يعلمون أن وراء هذا البلاء أجورا عظيمة وثوابا من الكريم المتعال سبحانه وتعالى. إن هذه الأمراض أخي المريض، لا سيما الحمى، يا من ابتليت بمرض كورونا وغيرها من الأمراض، اعلم أن هذه الأمراض سبب تكفير السيئات، سبب تكفير الذنوب والخطيئات. دخل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على أم السائب فقال وهي تزفزف ترتعش من شدة الحمى، فقال: ما لك يا أم السائب تزفزفين؟ قالت: الحمى لا بارك الله فيها. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أم السائب، لا تسب الحمى، فوالذي نفسي بيده إنها لتذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد، كما يذهب الكير خبث الحديد. بل ثبت في سنن الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بإسناد صحيح: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وماله وولده حتى يلقى الله وما عليه خطيئة، حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. بل ثبت عند الإمام ابن حبان وعند الإمام البخاري في الأدب المفرد من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إذا اشتكى المؤمن أخلصه الله من الذنوب كما يخلص الكير خبث الحديد. وفي رواية أو جاء في حديث آخر قال عليه الصلاة والسلام: وما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على وجه الأرض وما عليه خطيئة، يمشي على وجه الأرض وما عليه خطيئة. عجبا عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا غم ولا أذى ولا حزن ولا حزن حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله به من خطاياه كما تحط الشجرة ورقها. يقول أبو هريرة رضي الله عنه: ثبت ذلك عند البخاري في الأدب المفرد بإسناد صحيح، قال رضي الله عنه وأرضاه: ما من مرض يصيبني أحب إلي من الحمى، لأنها تدخل في كل عضو مني، وإن الله عز وجل يعطي كل عضو قسطه من الأجر. الله أكبر. فكان يفرح رضي الله عنه: ما من مرض يصيبني أحب إلي من الحمى. لما يا أبا هريرة؟ قال: لأنها تدخل في كل عضو مني، وإن الله عز وجل يعطي كل عضو قسطه من الأجر. وجاء من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: ما من مؤمن ولا مؤمنة ولا مسلم ولا مسلمة يمرض مرضا، أيا كان هذا المرض، يمرض مرضا إلا قص الله به عنه من خطاياه. المؤمن يمرض: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. رأى أبو الدرداء رجلا فتعجب من جلده وقوته، فقال له أبو الدرداء: يا رجل، هل حممت؟ أي هل أصابتك الحمى؟ قال: لا والله. قال: هل صدعت؟ قال: والله ما صدعت قط. فقال أبو الدرداء: بؤس لهذا يموت بخطيئاته. بل ثبت عند الإمام أحمد بإسناد صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: دخل أعرابي على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال له: هل أخذتك أم ملدم؟ فقال: وما أم ملدم يا رسول الله؟ قال: حر يكون بين الجلد واللحم. قال: ما وجدت هذا قط. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: هل وجدت هذا الصداع؟
قال وما الصداع يا رسول الله؟ قال عرق يضر الإنسان، قال عرق يضرب على الإنسان في رأسه. فقال والله ما وجدت هذا قط. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعد أن مشى الرجل: من أراد أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا. من أراد أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا. واسمع أخي المريض إلى هذا الحديث العظيم الذي ثبت من حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحمى كير من جهنم، فما أصاب المؤمن منها كان حظه من جهنم، كان حظه من جهنم. وقال عليه الصلاة والسلام لما عاد مريضا وكان المريض به حمى، فقال صلوات الله وسلامه عليه: أبشر فإن الله عز وجل يقول: هي ناري أي الحمى أسلطها على عبدي المؤمن في الدنيا لتكون حظه من النار في الآخرة، لتكون حظه من النار في الآخرة. فهذا أيها المسلم أيها المريض اصبر واحتسب، واجعل هذه الأحاديث تمر على قلبك، اسمعها واقرأها واحتسب الأجر عند الله جل وعلا. فوالذي لا إله غيره إنما يفعله الله بك ما يفعله الله بك ما أراد بك إلا خيرا. والله ما منعك إلا ليعطيك، ولا ابتلاك إلا ليعافيك، ولا أمرضك إلا ليشفيك، ولا أماتك إلا ليحييك. من يريد الله به خيرا يصب منه، هكذا يقول عليه الصلاة والسلام. إنك أيها المريض لعل ربي جل وعلا قد كتب لك منزلة عالية في الجنة ما نلتها بعملك. قصرت في صيامك، قصرت في صلاتك، قصرت في إقبالك على ربك، والمنزلة عالية في الجنة. فربي جل وعلا قد يبتليك ليرفعك، ليبلغك تلك المنزلة التي كتبها الله جل وعلا لك. فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة لم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده، ثم صبره عليها حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له في الجنة. الله أكبر! حتى يبلغه المنزلة التي كتبها الله له جل جلاله وتقدست أسماؤه، ما أكرمه سبحانه وبحمده. أخي المريض اعلم أن الله عز وجل يوم القيامة يكرمك، أن الله عز وجل سيكرمك يوم القيامة بما لا يخطر لك على بال. جاء من حديث جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب أن لو قرضت جلودهم بمقاريض الحديد، وفي رواية أن لو قرضت جلودهم بالمقاريض، وذلك لما يرون من تفضل الرحمن جل جلاله على من مرضوا في هذه الدنيا أو ابتلوا في أموالهم أو ابتلوا في أنفسهم، ابتلوا بأي بلية فصبروا. واعلم يا من أقعدك المرض، أقعدك عن الطاعات، أقعدك عن بعض الأعمال التي كنت تمارسها في حياتك، أن عملك واصل إليك وإن كنت لا تمارس ذلك العمل. يقول عليه الصلاة والسلام: إذا مرض العبد أو سافر كتب الله له من الأجر مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. ومن حديث أنس بن مالك: ما من مسلم ابتلاه الله في جسده إلا كتب الله له ما كان يعمل في صحته ما كان مريضا. قال عليه الصلاة والسلام: فإن عافاه عسله، أو قال غسله، وإن قبضه غفر له. رواه الإمام البخاري في الأدب المفرد بإسناد صحيح. لما نزل قول الحق جل وعلا: من يعمل سوءا يجز به، شق ذلك على المسلمين، فقال أبو بكر: فكل سوء عملناه جزينا به. فقال عليه الصلاة والسلام: غفر الله لك يا أبا بكر، ألست تمرض؟ ألست تنصب؟ ألست تحزن؟
ألست تصيبك اللأواء؟ فقال بلى يا رسول الله. قال فهو ما تجزون به. وفي رواية قاربوا وسددوا، ففي كل ما يصاب به المسلم كفارة حتى النكبة ينكبها أو الشوكة يشاكها، حتى النكبة ينكبها والشوكة يشاكها، فإن الله سبحانه يكفر عن العبد الذنوب والخطايا والسيئات. قال بعض السلف لولا المصائب لوردنا يوم القيامة مفاريس. قال قيس بن عباد رحمه الله ساعات الوجع، ساعات الوجع عندما يتألم الجسم، عندما يخيم عليه الليل فتبدأ الآلام، تبدأ الأوجاع تهجم على جسم المريض. قال ساعات الوجع يذهبن ساعات الخطايا، يذهبن ساعات الخطايا. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت هذه الأمراض التي تصيبنا ماذا لنا منها؟ ماذا نستفيد منها؟ قال كفارات. فقال يا رسول الله وإن قلت؟ قال وإن شوكة فما فوقها. ولو كانت شوكة يصابها المسلم فكيف بمن يصاب بحادث تتكسر بعض أعضائه؟ كيف بمن يصاب بمرض السرطان؟ كيف بمن يقعد سنين وبه جلطة لا يستطيع الحراك؟ كيف يكون ثواب الله جل وعلا له؟ فقال عليه الصلاة والسلام وإن شوك فما فوقها. فدعا أبي على نفسه لما سمع هذا الحديث. أبي بن كعب قال سأل الله عز وجل ألا يفارقه الوعك أي الحمى حتى يموت، وألا يشغله هذا المرض عن حج ولا عن عمرة ولا عن جهاد في سبيل الله ولا صلاة مكتوبة في جماعة. يقول الراوي فما مس إنسان جسده إلا وجد حره حتى مات. رواه الإمام ابن حبان وحسنه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. إن الله سبحانه أمرضك أخي المسلم، إن الله جل وعلا أمرضك لترجع إليه، لتدعوه، لتتضرع إليه، لتتذكر المعاصي، ليوقظك من غفلتك. لذلك ربنا جل وعلا يبتلي الناس بالمصائب، بالأمراض، بالبلاء لعل الناس يتضرعون. قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. أخذهم الله بالبأساء والضراء لما؟ قال لعلهم يتضرعون. وفي آية أخرى وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون، لعلهم يرجعون. فأبشروا وأملوا وأحسنوا الظن بالرب تبارك وتعالى، فإنه جل وعلا رحيم بعباده. وإن من أفضل ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعالج به الحمى الماء. فقد ثبت من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا حمى أحدكم فليسن عليه بالماء البارد 3 ليال من السحر. رواه الحاكم وحسنه الألباني رحمه الله. وقال الحمى من فيح جهنم فأبردوها بالماء فإن تيسر ماء زمزم كان ذلك نور. فقد جاء من حديث أبي جمرة رحمه الله قال كنت أدفع الناس عن ابن عباس فاحتبست أياما فسأل عني أو قال فسألني ابن عباس ما حبسك؟ قلت الحمى. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الحمى من فيح جهنم فأبردوها بماء زمزم. رواه الإمام أحمد بإسناد صحيح. أسأل الله جل جلاله وتقدست أسماؤه العالي فوق خلقه المستوي على عرشه الرحم بعباده أن يعافي المسلمين من هذه الأمراض. اللهم اشفي كل مريض من المسلمين، اللهم أنزل عليهم لباس الصحة والعافية. اللهم من أصيب بهذا الوباء اللهم فارفع الضر والبأساء عنه، اللهم فارفع عنه هذا الوباء، اللهم أنزل عليه الشفاء العاجل. ومن مات بهذا الوباء وغيره من المسلمين
اللهم فارحمه رحمة من عندك، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ما تكلمنا به شاهدا لنا لا علينا، وأن يغفر لنا ذنوبنا، وأن يكفر عنا سيئاتنا، وأن يصلح ظواهرنا وبواطننا. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وللمزيد زورونا على الموقع الرسمي للشيخ الفاضل رشاد الورد الحبيشي حفظه الله. وللتواصل معنا عبر الواتساب راسلونا على رقم 009677770